والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة المتقين نعم بيدخلون الجنة. يفعل فاحشة، أنا أفعل فواحش بدخل الجنة. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. لو استغفرت الآن أنا ذكرت الله، الآن أنا قلبي بدأ يراجع حساباته مع الله. الله عز وجل بيغفر لي ويدخلني هذه الجنة. ومن يغفر الذنوب إلا الله. يا شيخ 3 سنوات أنا ما أصلي. ومن يغفر الذنوب إلا الله. 1000 أغنية في الجوال. ومن يغفر الذنوب إلا الله. حشيش في جيبي. ومن يغفر الذنوب إلا الله. زنا. ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.